المهم غبرت عليكم هاد الايام ولكن كنصور لكم واحد الفيديو زوين بعيد على بزاف الحوايج خايبين، ولكن فاذا بيا دابا كنصالح لكم واحد الفيديو فيه vlog فيه روتين. فاذا بيا كتجيني واحد المكالمة من عند البوليس، من عند la PJ، انه مستعجل الحضور ديالي غدا ان شاء الله. باش نقول لكم دابا المشكل ما عرفتش، عرفتوا ما عارفين شكون، اكيد راكم عارفين شكون. واحد الناس اللي انا ما اديتهم، ما شهرت بيهم، ما تكلمت عليهم، ولكن اللي صدمني انا وبكاني ما كنتش متوقعه الوقاحة ديالتهم غتوصل لهاد الدرجة، غيمشيو ينزلوني للبوليس وغيبغيو يصيفطوني للحبس انا وولدي. في الاول صيفطوا لي شكاية فيها انذار فيها انذار انذار، ولكن انا ما جبدتهمش. انا داوي نتوما كلكم شاهدين فيديوهاتي انني كنعاود des histoires على واحد السيده. انا كنت كنعاود النهار الاول على المعاناة تاعي فاش الله اعلم واش علاقاتي ولا، المهم كنت كنعاود على حياتي القديمة، ما كنتش كنعاود على حياتي الجديدة ابدا. ولكن هاد الناس جرؤوا بغاو يمشيو وصيفطوني الحبس انا وولدي. لهذا انا حليت كاميرا كناشد القنوات اللي كيشهدوا بكلمه الحق، كناشد جمعيات الابناء والمراة، النساء، جمعية النساء. حافظكم انا واحد الانسانة اللي تعرضت للطعن في الشرف وتعرضت لقذف المحصنات وبغيت ناخذ حقي، ما انني راعيت للدم، ما انني انا اللي مظلومة وانا اللي تشهر بيا وانا اللي طعن شرفي وقلت لا فاطمة الزهراء ما توصليش حتى شي واحد للحبس، ما توصلي حتى واحد، حنيت وحتى بديت في اجراءاتي وقلت صافي بلاتي ما ناديش عند البلاد بلا ما نوقف. انا كيف ما نبغيش اللي يوقفني عند البوليس، انا ما عطانيش خاطري نوقفهم عند البوليس، ولكن هما عطاهم خاطرهم انا غادي يهبطوني البوليس انا وولدي، ولدي اللي عنده عامين كي جاتكم، ولدي اللي عنده عامين. وعباد الله كي جاتكم هادي، والبنات عرفوا بمن تزوجوا وعرفوا بمن تناسبوا. ها الجزاء، شو الجزاء؟ ها هو اللي صبرات وضحات 8 سنين في حياتها وهي ساكته ومضحيه وعمرها ما ادت شي حد. النهار اللي خرجات وعاودت على معاناة تاعها في زواجها الاول ولا هذا، حنا كنهضروا ما كنهضرش انا على حتى شي حاجة، كنهضر على شي histoire قديمة ديالي، ما كنهضرش على histoire ديالتكم. علاش تقرصتوا؟ وشوف نقول لك واحد الحاجة، شي داك كدوري كتقولي لهم غنسينيها التزام وغنشطحها به، غنقول لك من هنايا كنبشرك اقسم يمينا بالله الا شافني القانون ولا شافني الامن انني ظالمه انا مستعدة نهبط، انا مستعدة. شوفي نقول لك واحد الحاجة، شي انا نقول لك من هنايا شي تحط ليا التزام ولا تحط ليا الحبس غنهبط للحبس، وما غنسينيش لك انت التزام، غنهبط للحبس الله يجعل ما يحكموني. شوفوا الا كان القانون شافني مظلومة بغى يحكم يحكم يتم اللي بغى، الا شافني مظلومة ونستحق العقوبة مرحبا. غير انا كناشدكم وقفوا معايا، كناشدكم وقفوا مع فاطمة الزهراء، وقفوا مع كلمة الحق، وقفوا لهذا الظلم والحق. راني تحقرت، انا تحقرت، انا تظلمت وتحقرت، كنقولها تظلمت وتحقرت وما اديت حتى حد. انا عاودت شي حاجة ضراني في قلبي، كنعاود معاناتي في حياتي، ما سبيت، ما طعنت الشرف، ما شهرت بحد، ما سميت حد. فين كاين المشكل؟ نتوما كلكم شاهدين. كنعاود des histoires، شنو واقع شنو كاين. المهم انا بغيت نقول لكم طلعت في هذا الفيديو، كانت معايا مرات خويا مشات اليوم لسوء الحظ، كانت جالسة معايا 20 يوم وكنت بنت الحرام ما تسمحش في بنتها، وجيت جلست مع مرات تجلس مع لوستها 20 يوم وبنتها مازال كتقرا وكطيب معايا وتطيب ليا حتى عرفتني فاش واصله كطيب ليا وناكل وتعاونني وتصيح وتقابلني معايا ولدي. والبارح البنات مشيت حتى لكازا، اقسم بالله مشيت حتى لكازا، مشيت مع 6 الصباح ومشيت كنقلب على ولدي باش نخدم على ولدي، ومشيت تمايا كنتقاد تلاوح وتماره وما جيت حتى ل 11 الليل. علاش يقولوا علاش حيت خدامه على ولدي، بغيت نعيش ولدي في راحة وانا ما خلاونيش، وما خلاونيش عباد الله نعيش ولدي، ما خلاونيش نربيه، ما خلاولي جد، ما خلاولي خاطر، ما خلاولي حتى شي حاجة. كيحاربوك بجميع الطرق، حرموا عليا رزقي. شحال من شركة بغات تخدم معايا كيقولوا لا ما عندك ما ديري بها، ما عندها retour، ما عندها هذا، وكيحطوهم بوجههم. وقلت ماشي مشكل، قطعوا رزق ولدي، راه قطع الارزاق قاطع الارحام، ربي الله يخلصهم. عمري ما اديت شي واحد ولا وقفت، انا عمري ما كنت كنتغير عباد الله، غنهبط la PJ في حياتي. اول مرة غنهبط فيها في طريق هاد شنو غنقول، هذا هو الجزاء ديالي. وانا كناشد السيد اللي انا باقا في الذمة ديالو، كنشكرك وقفتي مع ولدك وقفتي مع كلمة الحق وسنديها، شكرا ليك. هذه التضحية تاع 8 سنين اللي ضحيت، صبرت من والو وتجلوقت في البيوت هاد السطوحه اللي عمري ما قلتها. كنت كنكريها بيت في السطح انا وياه وعايشين في الصويره، عمري ما قلتها. كرينا مع العزاره، عمري ما قلتها. كنا كنشاركوا الكوزينه، عمري ما قلتها. علاش؟ حيت كنقولوا عمري غادي ندوي في هادشي دي انا اللي رضيت بيه وانا اللي بغيتو، انا اللي نتحملو. طحت معاك ونط معاك، عمري ما درت، عمري ما اديتك. ولكن النهار اللي غيجي خصك توقف معايا في كلمة الحق وتشوف الانسانة ما تولدك تظلمها تتحقرها تطعن في الشرافه وتوقف معاها. لا، تخرجتي اللور تخبيتي، ما وقفتيش هاد المهزلة. وانا كنبشرك ما غيصيفطو الانسانة اللي كانت مشاركة معاك الدم واللي ما في الذمة ديالك، غيصيفطو الحزب ولدك وولدك تاع عامين، ولا حتى لما صيفطوش الحبس ما غيهبطوا la PJ عند البوليس كيتسنطق امو قدامو وهي ما دارنا والو، ما ضرنا حد وما مأذية حد. علاش؟ حيت عاودت غير شنو ضرها في قلبها. ياك انتي المشوه، ياك انتي واحد النهار انفجرتي وطعمتي شرف شكون، وبقيتي كلشي كيساندك وكلشي كيصفق وحتى واحد ما اذاك ولا وسطك ولا جرجر بك. جيتي عندي انا اللي ما جبدتك وما اذيت، كندوي على حياتي، كندوي على حياتي. جيتي باغا تسكتيني، باغا ديري الجمع، عندك صحابك راه بفلوسك ولا بشنورتك ولا شنو شوهتك غادي تشري القانون. لا حبيبه ديالي، القانون فوق مني ومنك، والقانون غادي ينصف اي واحد مظلوم. وكنقول لك من هنا عباد الله، انا كنناشدكم وقفوا معايا، العار وقفوا معايا، وقفوا مع كلمة الحق، ما بغيت والو، وقفوا مع كلمة الحق، وقفوا. راني طلعت شرفي وتظلمت وتحقرت، وفي الاخر انتم شوفوا الجزاء فين غيهبطوك، يمشيو يهبطوك la PJ، غتمشي للحبس. دابا المشكل هو ان المحامين دايرين اضراب والروينه وهادي. والله البنات ما كنبكي حيت خايفة ولا هادشي، non non non، كنبكي حيت انا اللي حطيت راسي في هادشي، كنبكي انا اللي حطيت راسي في هادشي البنات. انا اللي نستاهل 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 نستاهل. انا اللي ما تبعتش والديا نهار اللي قالوا لي ما عندك ما ديري بعد الزواج. انا اللي ما تبعتش والديا ملي كيقولوا لي خلينا نسولوا على العائلة بعدا. انا اللي ما تبعتش والديا قلت لهم لا بغيتو راه ولد الناس غنصبروا انا وياه وغنخدموا وغنبنيو مستقبل. يا شنو ذنب هاد الولده؟ شنو ذنب هاد الولد؟ قولوا لي. شنو ذنب هاد الولد؟ شنو ذنب هاد الولد؟ دمكم عامين عنده، وها شنو غتهبطوا la PJ مع مو، ياك؟ حيت دوات وكتعاود وكتعاود شي حاجة نتوما تقرصتو كيصحابها كدوي عليكم، بغيتو تغبروها ياكم. وذنوب هاد الولد غتبقى في رقبتكم كاملكم، شي ذنوب هاد الولد في رقبتكم كاملكم. والله ما نسمح لكم، والله ما نسمح لكم، واقسم بالله ما نسمح لكم دنيا واخره. وها وجهكم عندك ولدي حبيبي، عندك سير جلس، سير جلس. اسمح لي يا ولدي كنبكي حداك، اسمح لي. البنات هاد الفيديو انا نحط بلا مونتاج لحقاش كنت موجده فيديو زوين، ما كنتش شوفوا انا راه قولوا لي فاطمة زهره متوقعه اي حاجة، كنت متوقعه اي حاجة، ولكن جلس هما صيفطوا انذار حيت انا اصلا ما دايرة بهم حتى شي حاجة، ما توقعتش الواقع غيمشيو ويقدروا يصيفطوك حتى لعند البوليس ويصيفطوك la PJ. هادي ما توقعتهاش، نكذب عليكم ما توقعتهاش، حيت نقول شركت الدم وكاين دري صغير هنايا حتى اللي كتمهم ولد بنت الحرام. انا راعي ولد عامين، انا راعي ولد ديال عامين. المهم بنات ربي يا ربي يا ربي يا ربي وين وصلت ولدي؟ ما كنتش كنتوقع منهم هاد الخبط كامل، والله البنات ما كنت كنتوقع منهم. المهم البنات حيت راه مصدومة مصدومة مصدومة، كلي كنترعد وما عرفت ما ندير، ومرات خويا dommage شكون هي كاينه باقا نخلي معاها ولدي ما نديش معايا، ماش ولدي نحطو تمايا، ماش ولدي نوقفو تمايا، ما درت والو، عامين وقفين في la PJ مع امو، شنو درت؟ ما درت والو. عافاكم الله يسهل عليكم الجمعيات، وكنناشدكم الجمعيات وقفوا معايا، وقفوا معايا كيما وقفت واحد النهار مع واحد خيتي قناة، وقفوا معايا كيما تلحق مع الظلم. راني انا تحقرت وتظلمت وما درت والو عباد الله، راني انا عاودت على معاناتي. فين هي الجريمة؟ فين غنصيفطوك الحبس؟ وانا كنقول الله يعطيني ما عرفت اشنو، الا كنت ظالمه الله يعطيني الحبس، الا كنت ظالمه انا نهبط، ولكن اقسم بالله ما تزينيني التزام ولا سينيتي ليا، والله ما نسيني لك، والله ما نسيني التزام ونتفضل ندخل الحبس. الله يجعل ما يحكموا عليا باش ما. نتحاكموا، وانت بالضبط ما تزيديش لك الالتزام، حيت انا ما درت لك والو وما جبدتكش. شي باغا كتقول لهم والله نطيح لا زفر الله بداك الالتزام. لا. القانون، انا من هنا كناشد القانون، كناشد الامن ديالنا. امن، انا عندي دليل عليها كتشهر بيا مع الناس وكطعن في شرفي وكتقول خيانة زكا ولدي، كتقول خيانة. عافاك قناة حنان، من هنا كناشدك اختي، كناشدك اختي، كيما عطيتيني واحد النهار وعد انني الا تضريت انا وولدي غادي توقفي معايا وغادي تهبطي المكالمة. من هنا كنقول لك عافاك غادي نحتاج لك المكالمة، بغيتها الا كان ممكن نقدمها للبوليس ولا قدميها انت للبوليس. بغيت ديك تجي المكالمة اللي كطعني فيه في شرفي، بغيت ناخذ حقوقي. عافاكم الجمعيات وقفوا معايا، عافاكم الامن.